لا، الكاميرا عندك. مضببه دابا. دابا مزيان، راه عندك الكاميرا، كنشوف. يلا مسحتها. غريبه، عطاوها لي، باقي ما وصلتش 1000 وعطاوني كاميرا. لا ولاو. علاش مستغرب؟ ولاو كيعطيوها. ممكن. مهتمه. عواشر مبروكه. علينا وعليك، صحة والسلامه. صراحة عمري ما ظنيت نطلع، دارنا اللي شجعوني. داركم يشجعوك، الوالدة والوالد؟ لا، خواتاتي والوالده. كيتفرجوا فيا؟ ما عرفت، دابا درت هذا ال share لاختي نشوف. وخليهم خليهم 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 يرقدوا. انت باغا تزوجي؟ ان شاء الله. اسمك الله؟ سميره. سميرة، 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 شحال في عمرك؟ 42. يا ربي السلام، السيلو مشى، هاك. غنجيبو السيلو اخر بلاتي. سميرة، شحال في عمرك؟ 42. سميرة، 42 عام، فين ساكنة؟ ساكنة في امارات. ما شاء الله، امارات، ما شاء الله. وشنو كديري تما في امارات؟ خدامة؟ انا make-up artist وعايشة مع الدار. معاك الدار في الامارات؟ عايشه مع اختي وراجلها وبناتها. مزيان. كيفاش مشيتو الامارات؟ مشات اختي شحال هذا، شي 20 عام، وجيت انا عندها. مزيان. جابتني صغيرة يعني، شي دابا شي 16 عام انا هنا. ما شاء الله، وكتخدمي تما make-up artist؟ اه. مزيان. وما عمرك ما تزوجتي؟ لا. وعلاش؟ jamais. كيقولوا لي شروطك شوية صعيبه. نعم؟ كيقول لي شوية شروطك صعيبة دارنا. ولا الصوت. ما لقيتش داكشي اللي بغيت. ولا الصوت سابق الصوره. بصح. تحولي، تقدري تحولي الا كان شوية اتساع تحولي. هي. الله يجازيك بخير، بارك الله فيك. مع انه غنعرف اش من تليفون عندك هذا؟ عندي سامسونج. ما فهمتوش هاد، واش دايرة انت داكشي flou وراك، الصورة floue ولا ما فهمتش؟ لا والله ما دايرة شي حاجة ولا دايرة حتى فلتر ولا حتى حاجه. اول مرة كندير كاميرا انا اصلا في guest. قلت لك عندك 44 عام، كيفاش ما تزوجتيش؟ 44 عام. 42 ماشي 44، 42. سمحي لي، سمحي لي. انا ما كنقولش سني اصلا، غير دابا حيت دابا هادشي معقول، داكشي علاش قلت. 42 عام، علاش 42 عام كلها ما عمرك ما تزوجتي؟ ما لقيتش داكشي اللي بغيت. دارنا كيبغيو يزوجوني وانا ما كنبغيش. علاش؟ ما يا كنلقى شي حاجة ناقصه، يا شي حاجة ما عجبتنيش، يا على حساب. كيفاش ناقصه؟ يعني كتلقى شي واحد ما تفهمش معاه في عقليته، كاين شي واحد ما مدخولو ماشي هو هذاك، على حساب كل واحد فيه شي حاجة ناقصه. واخا، نجيو لهذا الشيء ان شاء الله، نجيو ليه ونهضروا فيه. دابا بغيت نسولك، ياك ما مبليه ولا تديري شي بليه؟ لا والله الا كنصليو قيام الليل والقران والصلاة، الحمد لله. لا، انا كنسول على البليه، خلي الصلاة في جنب، البلية. لا، ما بلياش الحمد لله، لا. ما تشيشي، ما تكمي، ما تشربي، ما ديري والو؟ لا، دارنا متشددين شويه. ياك باين. باونا على المعقول. باين متشدد، zéro بليه. واخا، وكي دايرة مع الصلاة؟ شوية تصلي؟ كنصلي، يلا غنصلي الفجر اصلا، انا والدين عندنا. ما شاء الله. نصلي الفجر، كنقرا القران عاد كنعس. فين وصلتي في القران؟ انا كندير ما شاء الله جوج ختمات، ثلاثة في رمضان. فين وصلتي اليوم في القران؟ سورة صاد. مزيان، تبارك الله، ما شاء الله. كملتيها ولا مازال؟ لا، يلا غنقراها دابا مورا الفجر ان شاء الله باش ندير الختمة الثالثه. ثالثه؟ اه، قريب العيد، صافي خصني نكملو. كنقرا الوالد حيت الوالد ما قاريش، كنقرا الوالد واختي كتقرا الوالده. مزيان، تبارك الله عليك. بارك الله فيك. اللهم يسر. و هاد الراجل اللي بغيتي تزوجي به، شحال خصو يكون في عمره؟ انا ما عنديش مشكل في العمر، حيت كاين اللي كبير وكيبان صغير، وكاين اللي صغير وكيبان كبير. لا، خصني العمر ضروري، يعني الا بغيتي. المهم. كاينين عندي الناس هنا عندهم 80 عام، تاخديهم؟ لا، دابا. ماشي مهم العمر. انا ناخذ من ما عنديش مشكل من 37، 36 الفوق، فوق 40. معطيني من الى؟ 37 حتى 43. من 37 حتى 43، 37 حتى 43، واخا. وكي بغيتي هاد مولاي السلطان دابا انت؟ ايوا، يكون معقول. يا يكون سميره. معقول ولد ملي الناس. كتكوني مريحه مع راسك، اكيد كتخيلي هذاك فارس الاحلام اللي غادي تزوجي به، كيفاش كتخيليه؟ كنتخيلو طويل، زوين. طويل طويل. جسمه ما غليظش، ما كنحملش الغلط. بلاتي بلاتي، انا كنكتب عندها السيرو ورقة وتيزرب، انا منطقة منطروه. لا، راه كنتخيل مع قلتي. اي، انا دابا بغيت نشوف الخيال ديال كيفاش كتخيلي. بغيتي طويل، زيد. المهم زوين، يعني ما يكونش خايب يعني. في عاد الغلد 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 مالو؟ لا لا، ما يكونش غليظ، تنبغي النحافه. ما عندك ما دير الشحومات. ما عنديش مع الغلظ، انا براسي ما تنحملش الكرش، ما تنحملش حتى حاجه. يعني يكون نحيف. ماشي نحيف، يعني médium. médium، ايه، زيدي. خصك تفصلوا لي السي الفقيه، هذا الشيء راه صعيب عندي. لا، انا غادي كنقيد، زيد. يكون مستوى، يعني يا ريت لو يكون millionnaire، billionnaire، milliardaire. مليونير ولا ملياردير. محال واش تلقى ليا، محال. ملياردير، ايه، زيدي. صافي، هادشي اللي عندي. واخا. وحوق لك غديري 80 عام وغتبقاي بايره. ايوا، هذاك الشيء بالمكتاب. انا كنقول لك انا. واش غندير؟ راه ما يمكنش، صبرت صبرت ونفطر على بصله، راه ما يمكنش. صمت صمت زعما. لا والله ما تطلع، بالعكس، بحق لا كنهضر بصح. والله الا شروطي، راه داكشي اللي قال لي دارنا، قال لي تنازلي شويه، ما قدرتش. واخا، والصداق ديالك شحال طالبه في الصداق؟ ها؟ شحال طالبه في الصداق؟ ما انا ما عرفتش الصداق شحال كيعطي، والله ما عرفت. لا، انت دابا انت ملي والله كنتي ما مليونير ملياردير عاد تزوجي به، شحال الصداق ديالك ان شاء الله؟ لا لا، والله ما طالبه الصداق، اللي بغى، اللي عجبو هو هو، علاش قاد. ايوا، انت راك شديتيه مليونير، اش بغيتي؟ انت لا عطاك الصداق ولا ما عطاش لك، ما عندك مشكل، انت راك انا ما شديتيه. عنديش مشكل، انا يكون غدري في يكون كريم، ما يكونش تصيد ورا تصيد، عاد انت تقلبي صداق، هو مصيد ورا خديتي كله. علاش مصيد؟ بالعكس، يعيش احلى حياة، عمرو ما يلقى بنت ناس بحالي، ظريفه، نقيه، كنطيب، بنت يعني ديال الدار وديال الخدمة بجوج. هبطي.